يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي يا ليلى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالي الأعزاء، كنتمنى يلقاكم لا فيديو في أحسن أحوال إن شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الخرجة لشاطئ بوقنادل محسوبة على مدينة الرباط، يعني مجاورها النواحي ديالها. كما غنشارك معكم بوزروق أو سرنباق، يعني كان في الحجار وحيدته، وان شاء الله بحول الله غادي ندي للدار، غادي نسلقو. بقاو معايا مع النهايه ديال لا فيديو ونشارك معكم بوزروق ملي غنصايبو ان شاء الله بحول الله. هنا بوزروق شوف البحر شحال هربان، بقاو الحجار اللي فيهم بوزروق. واحد المنظر رائع هائل صراحه. تيجمعوا بوزروق تحيدوه من الحجار، تما يمكن كبير بوزروق. كما كتشوفوا هنا كبير تبارك الله بوزروق. هو بزروق طريقه ما جيتش معوله باش نحيدو من الحجار، ولكن كنحيدتو غير بيدي، يعني اللي سهله راني حيدتها. كنعزل ديك الكبار كما راكم شفتوا. بزروق طبيعي من البحر، والله الا جات مفاجأة. جبرنا سبحان الله البحر داخل وبوزروق كاين موجود، ولما لا ما نديوهش نذوقوه طبيعي، يعني كتحسي به، يعني يلا حيدتيه من البحر، ماشي في بلايص ديال الاكل ما عرفنا امتى هو محيدينه. كما كتشوفوا جبت الدجاج مشرمل كنشويه، والبراد راه طباخ كما وريتكم، راه صافي طاب براد ديال اتاي.
كما شاركت معكم الدجاج يعني شويتو دوزنا هنا الوقيت وتغدينا في نفس الوقت في هذا الشاطئ. يعني واحد المنظر هائل ونقي وزوين. الحجار اللي حيت منهم ببوزروق تغطاو بالماء. شتي كما كتشوفوا البحر خرج دابا، شوفي وصل تبارك الله. يعني الحجره اللي كتبان لكم هذيك الثانيه واللي كنت حيت منها بوزروق ما كتبانش كاع، تغطات بالماء ما بقاتش كتبان نهائيا. صافي رحنا غاديين في حالاتنا. دوزنا الوقيت زوين في الشاطئ ديال بوقنادل. هي هذه بوقنادل، يعني كتمشى واحد شويه على رجليك عاد باش كتوصل للشاطئ للبحر. سكن اقتصادي كندخلوا شي شويه على رجلينا، يعني حتى الطوموبيل كتوصل. كاينه الفيرما هنا رائعه. كاين طريق حتى من هنا كتهدين هاد السكن الاقتصادي. هنا كاين السكن قريب من البحر زوين كيحمق كما كتشوفوا. كاين الطبيعه غير حداه ديك السكن. هنا خلينا البحر غير شويه، ديك البلاصه عاليه ما كيبانش، هبطنا شويه. ديك البلاصه كتحمق كلشي تما حقيقة السكنة هنا كتحمق حدا البحر والطبيعة. هنا كيدوز الطوبيس. هي هادي بوقنادل. هنا كينزلنا الطوبيس وكنطلع مع هاد الطلعه اللي كطلعني من بوقنادل. كاينه هنا الطلعه كطلعني من بوقنادل معاها نيشان، معاها كننزلوا باش كنطلعوا مع هاد الطلعه للبحر. ها هو غيبان الطوبيس طالع. ها هو بوزروق طبخ درتو في الماء. الطبخ غادي نطفي عليه البوطه دابا. البوطه صافي غير كيطبخ صافي راه كيتحرس. هانتوما كتشوفوا كما كتشوفوا راه تحل، يعني كله محلول. دابا غادي نصفيه من الماء وغادي نحيدلو القشر. غادي نحيدلو داك القشر. ها هو بوزروق شفتو، ها هو غادي نحيدلو هاد القشيره وغادي نديرو في شي اناء تحتاجو. من قبل كتغطيه بالماء، ضروري كتغطي هاد بوزروق او السرنباق بالماء، كتشعل عليه النار غير كيطبخ صافي كتطفي عليه البوطه. هكا الطريقه السهله باش كيتحل، غير كيغلي صافي كيتحل راسو. غادي نوريكم الطريقه ديال التنقيه ديال البوزروق. كما كتشوفوا هي هذه البوزروقه كنحلوها كنكملوا عليها بالخلان. كنحيد هاد الخيوطه. الخيوطه هادو ملي كيكونوا شادين في الحجار كيكونوا نيت فيهم شي حجيرات صغيورين، وكنلوحها حتى هي يعني كيكون فيهم نيت شي حجيرات صغيورين ما يمكنش نخليهم في بوزروقه. نشد الخيوطه نيت. ها هو كما كتشوفوا انا نقيت هاد شويه. سبحان الله فيه جوج الوان كما كتشوفوا، الليموني وهاد
كما كتشوفوا هاد الكميه اللي نقيت هو هذا، ها هو كخاوي هنا راني نقيته. وهنا راني مازال كنقي كما كتشوفوا، يعني ساهل التنقيه ديالو. المتتبعين ديالي الاعزاء، وهذا الشكل النهائي. راني كملت بالتنقيه ديال البزروق او سرمباق كما كتشوفوا. راني ساليت القشره هي هادي، راني راه بقات خاويه القشور ديال البزروق. تبارك الله هو هذا. المهم كميه كثيره ديال القشره، ولكن تبارك الله راه واحد جوج ديال الشهيوات يمكن لكم تصايبوا. تقدروا ديروها مع البيتزا، ديروه مع لاصوص طوماط. المهم تبارك الله يجي زوين وبنين ومذاقه هائل، وباقي يعني المذاق ديالو بنين. يلا تحيد من الحجر كيجي هائل ورائع كما كتشوفوا. تبارك الله. يلا دمتم في رعاية الله. لا فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى تبارطاجيو لي لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء. ما تنساوش لايك واشتراك، اللي ما مشتركش يشترك معايا باش يطلع لكم اي لا فيديو جديد. يلا بسلام عليكم.